ساني، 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 شو يا حاج؟ جاموسة تذبحها ولا ايه؟ ساني، ساني، قوم يلا، تأخرت عندك، يلا تقوم، ملابسك ملابسك. كيو. تقوم غسل، تقوم. كيو. تقوم غسل، الاستاذ ينتظرك، وملابسك على القنفة بصف ملابس ابويا. تقوم غسل، قوم قوم، معلم ينتظرك، وملابسك بصف ملابس ابويا على القنفة وما راح تغسل، ماشي؟ تقوم يلا بسرعة. كيو. تقوم غسل وبدل، معلم ينتظرك، وملابسك بصف ملابس ابويا وما راح تغسل. تقوم غسل وبدل، المعلم ده ينتظرك، ملابسك على القنفة بصف ملابس ابويا، ما راح تغسل. تقوم يلا بسرعة. من صح هاي؟ من صح؟ كوميدي عمار ما ابوك يخوف يعني، تخيل انا جاي من 5 الفجر، خوف. حط عينك. اسمع وركز زين يا وليدي ولا تنسى، وخلي فكرك وياي والهدف ترسى. ها أساقب. مركز اني وياك. قابل مفتح اسواق وتحكي بالدين، شكو شكو تحرك بحقك وياي، شو لك علاقة انت؟ شوف، خل اقول لك فرد شيء، احنا عرب لو مو عرب؟ عرب. عرب، زين، العرب شنو ديانتهم؟ مسلمين. ديانتهم. طالع انفاسك، ما اريد اسمع نفس، راح اخنقك هيك مثل الدجاجه، تخليك لا، كافي كافي كافي، يلا. لو تعوف هاي التفاهه والفكاهه وتركز بدرسك كان انا يسب مليون خير. هاي. مليون هواية. يلا، كيف انظم مستقبلي؟ اقطع.